يغيب الزوج ليعمل ويجد ويجتهد من أجل بيته، وفي بيته يتلذذ بين أحضان زوجته العشيق المغرور. فبسؤال المتهم بالتحقيقات عن عدد تلك المرات التي ارتكب فيها الزنا والموبقات، فرد أنه لا يعلم العدد من كثرة المرات. وكذا بسؤال المتهمة عن عدد تلك المرات، فرددت أنها لا تعلم العدد. سيد الرئيس، لقد ضاع منها العدد ولم تراعي أبا ولا ولد، وبعد فترة من الزمان سكن في رحمها جنين، ولا تعلم أهو من عشيقها أم من الزوج المسكين، فوسوس لها الشيطان الرجيم بقتله في رحمها، وأعانها على ذلك عشيقها، فأحضر لها العقاقير الطبية والتي بها تصبح إشكالية الجنين منهية، لا عائبين لغضب رب البرية. وظلت هي وعشيقها على ذات الحال، وكان هذا حالهما لشهور وأيام، يحملان قلوبا مريضة أتلفها خمر الشهوة، فأبيا أن يفيقا من سكرتها أو يفرغ الكأس من خمر اللذة الشهوانية، فلا يطيقان للكأس فراغا أو نقصانا. لم يكفيهما أن يمتزج خمر الشهوة في كأسهما بشرف ابن عم المتهم الأول وزوج الثانية، فغمرة النشوة والإدمان على الرذيلة أفقدتهما القدرة على التمييز، فصارا لا يطيقان إفاقة ويصران على الثمالة، وقاما مترنحين من سكرتهما باحثين عما يستعيدان به امتلاء الكأس، ومضيا يتفكران، وخمر الشهوة الغاربة ما زالت تلقي على أعينهما غشاوة، والذي يتعالى ويصرخ في صدرهما أنه لا بد من استعادة امتلاء الكأس ولو بالدم. وليته كان دم العدو الرابض لنا بل دم ابن عم وزوج بريء. كلا إن الإنسان لا يطغى. فعرض العشيق على الزوجة أن ينهيا حياة الزوج، فوافقت الزوجة وهللت وباركت ولم تراعي حراما وحللت، وأول ما خطر ببالهما أن يقتلاه ضربا بالرصاص، وكأنها طلقة طائشة ولا يعلم عنها أحد وتخلو لهم الأجواء، ونسوا أن الله قد أمر بالقصاص، ولكن لم يتمكنا من إحضار السلاح الناري. ويا ليت ذلك أسناهما عن مخططاتهما العدوانية وأفعالهما الإجرامية، بل تغيرت لديهما المخططات وتبدلت في ذهنيهما الأدوات والمستلزمات، ولكن ظلت لديهما ذات الأهداف والغايات الدنيئات. فجاءتهما فكرة شيطانية بيتا لها النية، وهو أن يحضر العشيق للزوجة بعض الأقراص الطبية إذا وضعت للزوج في طعامه ستكون حياته منهية. وبالفعل أحضر العشيق للزوجة تلك الأقراص الطبية وسلمها للزوجة الخائنة صاحبة الأفعال الثعبانية، وإذ بالزوج يحضر من عمله وهو في وعكة صحية، وكان ذلك في شهر كريم، وكل الأمة تهلل وتتعبد في الأجواء الرمضانية صياما وقياما وقراءة قرآن في كل البيوت المهدية وعلى جميع المنصات المرئية، والناس جميعا تدعو رب البرية أن يغفر لهم ويرحمهم وينجيهم من سوء البلية. ولدينا متهمان قد عانى من سوء التربية، ولا يمكن أن يبررا بأن أفعالهما من نغصات شيطانية، فالشياطين مغلولة الأيدي في ذلك الشهر، وذلك أمر رب البشرية، بل إن أفعالهما من سوء نابع من داخل أنفسهما البقية. وبدأت المتهمة في التنفيذ ولم تراعي حرمة الشهر الكريم ووعكة زوجها الصحية، واستغلت أن طبيبه أرشده بأخذ محاليل طبية، فوضعت الأقراص القاتلة في المحلول، وإذ بالزوج يستنكر تغيرا في لونه فأصبح لديه غير مقبول. ويا ليت الزوجة الخائنة وضعت ذلك في الاعتبار واعتبرتها إشارة من ربها